انتهى عصر الاختبارات التقليدية للتوحد زي اختبار جيلهام، زي اختبار كارز. كل الكلام ده انتهى. دلوقتي عايز توديه لدكتور يكشف عليه يشوف عنده توحد او لا، وتبقى محتار هو فعلا عنده توحد او لا. هذا الكلام انتهى، وقد بدأ عصر اختبار الجينات عشان نعرف اذا كان الولد عنده توحد او لا. وانت لا تتخيل كمية المعلومات اللي ممكن نحصل عليها من اختبار الجينات بما يخص التوحد. يعني دلوقتي ممكن اول ما ابنك يكمل، بعد ما يكمل السنة، تقدر تعمل له اختبار الجينات تعرف فعلا اذا كان عنده توحد او لا، زائد المعلومات التانية المهمة اللي احنا نقدر نعرفها. يعني دلوقتي اي حد بيتكلم وبيقول ان التوحد ده مرض مكتسب بيحصل بعد الولد ما يتولد بسبب تطعيم او حتى بسبب تعرضه للشاشات زي التلفزيون والموبايل، هذا الكلام اصبح عبث وغير صحيح. لقد ثبت ان التوحد سببه هو جينات. وعشان نعرف تفاصيل اكتر خليكم معنا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين لتعليم امهات اطفال التوحد طريقه تدريب اطفالهم. النهارده هنتكلم على الاختبارات الجديده اللي ابتدت تظهر عشان نقدر نشخص بيها التوحد بكل يسر وبكل سهوله. دلوقتي بقى في حاجه اسمها اختبار الجينات. اختبار الجينات دي ابتدت تطلع من حوالي ما يقرب من 7-8 سنين، وابتدت تستخدم على استحياء، ولكن اخر 4-5 سنين ابتدت تاخد موقع اكبر، وابتدى يحصل لها اهتمام اكبر لان التقنيه ابتدت تتحسن، وابتدت تدي معلومات كبيره جدا عن مرض التوحد، ايه الاشياء اللي ممكن تبقى مصاحبه لمرض التوحد، وهنعرف ده بالتفصيل دلوقتي. عشان تعمل اختبار الجينات لابنك تعرف اذا كان عنده توحد او لا، في المعتاد بنعمله بعد ما الولد يكمل السنه، ودي بتبقى فتره بدري جدا وبتساعدنا ان احنا نقدر نبتدي التدريبات بتاع الاولاد البدري، وبالتالي النتائج بتاعتهم بتبقى بدري. الاختبار دوت بيتم عن طريق بياخدوا جزء صغير من دم الولد وابتدي تعمل له اختبار في المعمل. مش كل المعامل بتعملها، والنتيجه بتطلع حوالي من 4 إلى 6 أسابيع. واغلب الدول اللي بتعملها هي دول اوروبا ودول امريكا. في بعض الدول في الشرق الاوسط بتبقى وسيط، ان هو بياخد منك العينه ويبعتها بره في اوروبا عشان خاطر يعمل الاختبار ويجيبوه لك تاني، بس دي بتاخد فتره اطول. متوسط السعر بتاع اختبار الجينات بتبقى حوالي تقريبا ما يقرب من $2000 حسب المكان وعلى حسب الاختبار، لان في كذا اختبار. قبل كده كان في اختبار قديم بيتعمل، ولكن من اخر 3 سنين منظمه الFDA الامريكيه ابتدت تعترف ان في كروموزومال مايكرو راي اناليسيس او ما يطلق عليه CMA. ده تقريبا افضل اختبار موجود دلوقتي لتحليل الجينات للاطفال. دلوقتي عشان انت تعمل الاختبار دوت زي ما قلنا النتيجه بتطلع من 4 ل6 اسابيع. مش بس مجرد ان هو بيقول لك الولد عنده توحد او ما عندوش، لا ده بيديك معلومات كتيره جدا جدا جدا، وبيعرفك المستقبل اللي ممكن يكون عليه ابنك بعد كده. وفي بعض الاختبارات بتتعمل على الاهل عشان تعرف نسبه ان ممكن يحصل لاولادهم التانيين توحد او لا، موجوده او لا. عشان نعرف التفاصيل بتاعه اختبار الجينات، انا دلوقتي معايا حالتين بالاختبارات بتاعتهم، وهنقول لكم الاختبار موجود فيه ايه وبيتعمل ازاي. اول اختبار هو الولد انا بتابعه اونلاين من امريكا على السكايب. الولد دوت عنده 1 و3 شهور. التحليل دوت معمول في معمل اسمه جرينوود جيناتكس سنتر. والولد دوت بعد ما اتعمل له تحليل الجينات طلع الاتي: 1 ان طلع عنده توحد تقليدي. نمرة 2 متوقع ان هو يحصل له تأخر كبير في الكلام. نمرة 3 مستوى الذكاء بتاعه تحت المتوسط. نمرة 4 الولد كمان بيشتكي ان عنده ضعف عام في العضلات. ونمرة 5 عنده احتمالية كبيرة للإصابة بأمراض الكلى. زي ما انتم شايفين بقدر اعرف الولد دوت مستواه هيبقى عامل ازاي. ولد بهذا المستوى اقدر اتوقع نسبة التحسن بتاعته هتبقى سريعة ولا بطيئة، او انا بعد 4-5 سنين من التدريب الولد ده هيبقى موقعه موجود فين بالظبط. الاختبار الثاني كويس معمول، الولد برضو بتابعه على السكايب من المانيا. الولد ده عنده 1 و7 شهور. عمل الاختبار التوحد، طلعت النتيجة التالي: طلع ان هو عنده توحد، ولكن اللي هو الهاي فانكشن اوتيزم او الاسبرجر. طلع ان تاخر الكلام عنده هيبقى بسيط. نسبة الذكاء بتاعته جيدة وفوق الجيدة كمان. عنده برضو ضعف في العضلات، واحتمال اصابته بالصرع، وفي احتمالية كبيرة للاصابة بالنزلات الشعبية المتكررة. انا حاطط لكم تحت في الديسكريبشن بتاع الفيديو هتلاقوا فيه العناوين او اللينكات بتاعه المعامل اللي بتعمل التحاليل دي في اوروبا، وتقدر تساعدكم وتقدروا تتصلوا بيها لو تقدروا تعملوا الاختبار بدري. زي ما انتم شايفين اللي بيحصل دلوقتي ان الولد
بنقدر نعرف معلومات كتيره جدا عن الولد، وبنقدر يعني ده بيساعدنا جامد جدا عشان تعرف الولد امكانياته هتبقى عامله ازاي، وتدريبه هيبقى عامل ازاي، وتحسنه عامل ازاي. وبالتالي انا انصح كل ولد، كل اب وكل ام شاكك ان ابنه عنده توحد بعد ما يكمل السنه انه يعمل له اختبار جينات في اي معمل موجود، بالذات لو هو مقيم في دوله اوروبيه او امريكا، عشان ده يقدر يحدد لنا بالظبط نسبه التوحد هتبقى عنده قد ايه، نسبه ذكائه هتبقى عامله ازاي، المتوقع تحسنه في الكلام هيبقى عامل ازاي، وطبعا هيقول لنا احتماليه ان ممكن عنده امراض تانية او لا. زي ما قلت لكم انصح كل واحد ان هو يعمل الاختبار ده لو في مقدوره ان هو يعمله. دي كل المعلومات اللي اقدرها لكم عن تحليل الجينات. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات فادتكم. اطلب منكم بس ان احنا نبتدي نعمل سبسكرايب للقناه بتاعتنا، وانتظرونا في حلقه جديده من كلامي اونلاين.